جدي، راه الوالدة والوالد ناعسين، بغيت نمشي للمدرسه، راه تعطلت اصاحبي. عاوتاني المدرسه؟ واش كاينه زبش مدرسه مع 6 الصباح؟ واه، شنو داكشي تماك اصاحبي؟ ديها في كرك. اجي تلقى لي هو ود القحبه باغي تقتلني. الصراحة جدي كان لينا نسافرو داك البورطال اللي صاوبتي بالروج ولا مقود. واش شتي بلاصة اخرى هذيك؟ تنقول لك القليهم قاش وسط الشبوقات هادي، الا ديتك هو القحبه راك غادي تموت ليا تما. واش تمرض في كرك امك كتفرع ليا كري العذاب زب والحقان حماقه القليهم معاكم. ودينا نشوفو غير عالم القحاب اللي قلتي لي. لا. قسم ديال الزب باش داني نخدم في هاد القسم ديال القلاوي، الله ينعل طب امكم كاملين يا ولاد القحاب. قسم الزب. شوفي انت زبيده غادي نزيدك 10 النقاط، احا ونشدك. اسمعوني تحواو لا نقول شو هاد القحبه غادي نحويه. هاك فرق الوراق هادو. ها شد القلاوي. زبيده اش كديري هنايا؟ عز اسكت ما تقول والو. البزوله القلاوي، فين كنتي مخبي هادشي هذا؟ ها هما ديالك دابا، دير فيهم اللي بغيتي. ويلي نخرب قعد ربهم. ويلي ويلي ويلي. بشوية عليهم عز الدين، بارك عليهم، بارك بارك كسحتيني. اي ويلي ويلي ويلي، عاد ربهم سخان وكبار. ويلي ويلي سخان. وعز الدين ديال الزب. لا بزاف عندك زبيده. هو هاد القحبه بزاف لك مدورين وزوينين. 2 دقائق لما حيت يدك غنحويك. كبير القلاوي. نحطم. هادشي زوين. هذاك الزب ديال ابراهيم اش كندير عنده السد ديال الماط في دارو؟ القلاوي راه يفيق ولا شي لعبه؟ كتزرع لي قلبه في راسو. واش عارف كتزب ديال الصداع نزرع لامك دابا. مرحبا بكم في الطيارة ديالنا. شكون اللي بغى كعب غزال؟ الزين. اقساط وداك الشيء مكنت في اقساط بغيت نعطيك واحد البزول أنا زوين. الزين. ويلي كنت حشميتك الظل. زبي سربي سربي قبل ما يحوى ولا شي قلوه. قولي لي بعدا الشوكولاطه هادشي كي جاك الزبيب عجبك؟ دابا نضرب لك الدريمه. الله كبار، كبار ولاد القحاب غنشد بعد. انا فرقع عاد ربكم الطيارة هادي ولاد القحاب. ولا فيكم شي راجل يخرج عندي نشدو نحويه ولاد القحاب. مالك هذاك راس القلاوه، خاصك الهواك ولا شنو؟ سمانة تهواك لطب امك باس تشيطوس هاد القلاوه قليا. ايوا دابا الكلايط ولا نحن رجع عيني مغنية، احنا مغنية شركة تواشر، شركة تواشر هذا شركة القطقط، شركة القطقط اللي جابت تسقط، شركة التواشر. والله ما نحبسو. هيا دير اماني دير هادي يا شركة الدجاج رحنا وقلتوا لي ما جاش. يا شركة الدجاج رحنا يا قلتوا ما جاش. يحيى علي علي سعدي الخضار علي عقرب القبور سكسات العقرة مغنية هذه صبي العقرة مغنية.